مساء الخير عليكم البنات، واش راكم نتوما؟ ان شاء الله راكم bien، صحتكم لاباس. شكون اللي كي تجي داخله الكوزينة توجد روحها وتسلح روحها باش تطم هذاك الشعر تاعها، هذه déo، هذه ريحه، باش تدخل طيب في الكوزينه؟ شكون اللي كيما انا ما على باليش علاش ندير هاد التجهيز قبل ما ندخل نضرب الكراع في الكوزينه؟ اليوم واحد الشطارة اللي جاتني، واحد الشطارة راح تتحفزوا وتطلعوا ال moral وتولوا كلكم طاقة ايجابية. ارواحوا معايا الكوزينه، ارواحوا ارواحوا ارواحوا. اليوم جاني على المورقه، ولا ناس الغرب يقولوا له الملوي. المورقه معروفة عندنا، تجي شوية bon تشبه المسمن، تتنعجن كيما هو ومن بعد تورقيها. دوك تشوفوا الطريقة معايا. Alors هنا واش درت انايا؟ درت كيله تاع فرينه تقابلها 2 كيلات، pardon، كيله تاع دقيق رطب تاع العجين تقابلها 2 كيلات تاع فرينه. درت لها الملح bien sûr، وكل حفنة كيما شفتوا درت لها la levure chimique هكا قرصة بيدي، وراح نطمها بالماء حتى نتحصل على عجينه تكون يابسة، bon ماشي طرية بزاف وماشي يابسة ثاني بزاف. وراح نحكمها. يا حبيبتي اذا كان عندك هذاك الزعاف خرجي زعافك فيها. شكون اللي تحب تخرج زعافها في العجين؟ تحكموا، تضربوا، تخبطوا، عباكم خرجتوا نبولات نبولات نبولات، يعني صح كنت زعفانه ماشي تاع تمسخير. المهم برد قلبي فيه كيما راكم تشوفوا. Bon درت لكم تسريع باش ما تجيش la vidéo طويلة بزاف، وفي نفس الوقت باش تشوفوا المراحل، يعني هادو مراحل بسرعة تاع العجينة على بالكم. نعجنها ونخليها تريح، نعجنها ونخليها تريح، نعجن ونولي ليها، لاخاطش c'est pas prévu. لو كان كنت يعني في بالي راح نديرو، لو كان راني عجنتو la veille وخليتو يريح، ماشي عجنتو، كان طميتو la veille والصباح نط نعجن فيه. C'était pas prévu. هذه هي. شوفوا العجينة البنات كيفاش راهي، عجنتها حتى قالت fixe ولات دارت هذوك البنابل هادو كامل. لا راني نعاون روحي بالزيت وراح ندير ثلاث كرات، يعني خرجوا لي ثلاثة تاع مورقه. Bon المورقه باش نتفاهموا، كاين اللي يقرصوها في الدقيق وكاين اللي يخلوها هكاك. انا ما قرصتهاش، ما نكذبش عليكم، يعني ما رمدتهاش في الدقيق، خليتها هكذاك. جاوني ثلاثة كبار هكا كيما نقولوا زعما كسره ولا الفطير ولا جاوني. شوفوا النبوله البنات راهي، شفتوها كيفاش، يعني حتى ولا يترتق معايا. دوك هنا خليهم يريحوا تاني، قد ما يريح العجين قد ما مليح. بصح وشنو، ما فيش كمية بزاف تاع دقيق، يعني فيه الفرينة بزاف كثر، درتو باش يعني نطيبو rapide، ما قعدش نخليه يتقعد بزاف ولا يحب يتنعجن بزاف ولا. المهم حليت كل حبه وحدها كيما راكم تشوفوا، ومن بعد هذيك الحبة bien sûr عاونت روحي بالزيت. ومن بعد واش راح ندير؟ راح ندير لها الزبدة ramollie، يعني هكا شغل قطع هكا، شغل ماشي قطع، شغل كيما هادوك تشوفوا هكذا. Voilà، de préférence الزبدة تاعكم تكون طرية، ما ديروهاش هكاك وهي يابسة، باش تعاونكم وتمشي لكم في العجين. ودركا كل واحد كيفاش يحط الطريقة تاعو تاع المورقه، كاين اللي يدورها ويروليها، كاين انا المهم حليتها كامل وبديت نروح ونجي نروح ونجي. ولا تقدري ديري شكل مستطيل، شغل تغلقي على ثلاثة كيما حبيتي. ومن بعد وليت كيما شفتوا هذاك الشريط هذا كامل لويتو شغل شكل حلزون ودورته قلبته، bien sûr غلقت الفتحة ديالو ودرت القلبه لتحت وراني نحل فيها على شكل كسره. الطاجين تاعي راهو حطيته يسخن بجيه، درت له كمية تاع الزيت وراح نطيب المورقه ديالي. زدت حليت la deuxième نفس الشيء و la troisième تاني بنفس الطريقة، وراني نخدم فيهم كيف كيف. راكم تشوفوا استعاودت لكم باش تشوفوها يعني bien وما تتلف لكمش كيما نقولوا، خاصة المبتدئات، يعني يجي ساهل ويجي هايل. انا من داك نتشهاها. تشوفوا alors là في رمضان، اي هذا رمضان نهبلكم على بالكم، هذا رمضان ان شاء الله اذا كتب ربي روتينات، تشوفوا طبخ و les vlogs تاني في نفس الوقت، لاخاطش انا رمضان من الناس اللي انا وراجلي نتشهاو بزاف، تما نطيبوا الفطور تاعنا ومن بعد نروحوا نروقوا نحوسوا على هذه مرقه، هذه زلابيه، هذا مقروط، ويتشهى في رمضان. عباكم الرجال يتشهاو ويتوحموا في شهر رمضان الكريم بلا ما نقول لكم. وهذه هي voilà. Alors تصيبونا وين يبعتونا، عنا هنا عنا هنا عنا هنا، روح منا جيب منا، هاكا على بالكم شهر رمضان الكريم. المهم كيما راكم تشوفوا هذه الثالثه، la troisième et la dernière. نزيد تاني نطيبها بنفس الشيء، كيف كيف نفس المنوال، نخليهم يتحمروا bien ومن بعد يجوك شغل طيبيهم عادي كيما المسمن normal، تخليهم يتحمروا. وهاد التحرحيره دوكا تاع الزيوتات شكون بيها؟ اكيد ال pétrin، غير هو اللي منيني. شوفوا البنات، بلا ما نمسح، بلا ما ندير بال papier ولا ندير كمية تاع super gel، ال pétrin هكا برك راح ينحي هي الغبينه. ندير لها شوية تاع الماء، ماشي بزاف، غير هكذا، ونبدا الحكان تاعي. بسم الله. شوفوا كلشي يطير، شوفوا كلشي يطير، كلشي يطير ويرجع اللمعان للخامه تاعي، والريحه تاني اللي مدها هايله. pourtant هذا الحبل ما يرغونش البنات، ماشي زعما éponge ولا. نشوفوا الرغوه اللي عطاها لي، رغوه حنينه et surtout تنقي لي الدنيا تاعي. البنات ما راهوش غالي، هاوليك نوريه لكم. اللي ما لقاتوش ولا دير capture d'écran. Super gel كان يدير 20000، 25000. دوكا كل بلاصة شحال، يعني البلاصة اللي راكي فيها شحال يتباع، ديري له capture d'écran. الا ما لقيتيش supérette اللي ما تقضي عليها ولا الحانوت اللي تقضي عليه ولا قولي له يجيبه لك، y a pas de souci. Les grandes surfaces راهم متواجد، متوفر. شوفوا لي البنات، شوفوا لي، تقولوا هنا كانوا الزيوتات. شوفوا لي، شوفوا لي، ما درتني l'Omo ni والو. هيا نعبر لكم شويه. عرفتوا نحب كي نكون نخدم ونفحفح، surtout الدنيا تاعي كي تتفحفح نولي نغني وحدي، نهضر وحدي. والريحه اللي خليها طالعه، واش نقول لكم يا البنات، ريحه النقا، حشرات ما يدوروش، ما كاش. هذاك هو الحاجة اللي تعجبني فيه، يعني هذيك هي الحاجة اللي تعجبني فيه بزاف بزاف، انه نملة ما تدور، ناموسه ما تدور، دبانه ما تدور، قال له ما تحكيش عليه. Voilà، ودوكا نشفو. بسم الله. Voilà، والدنيا يا مزيان نبقى لو كان يبقى. شوفوا لي البنات كيفاش ولات تشعل الشعيل وتلمع. دوك نزيد لها المنظف تاع الزجاج ك astuce هكا نعطيها لك، وحكمي امسحي هكذا رشه خفيفة برك مور ما ترغوني الحاله. Voilà، هذا راني خليته لكم هنايا باش تشوفوه bien وديروا عليه capture d'écran à l'aise بعقلكم، باش ما تزيدوش تقولوا لي ما صبناش. واللي صابوه بصحتهم، بزاف اللي صابوه وراهم يتمتعوا بالنقا ديالو، وسلك علينا المحاين ونحى علينا الغبينه في 5 دقائق. شوفوا رجعت الدنيا تشعل شعيلي. Pourtant الزيت، شتو الرغاوي اللي ديرهم، شتو الحالة حاله، mais vraiment مقاوم للدهون، يخلي ريحه النقا، وداعا للحشرات. Super gel رائع ما شاء الله. شهيتكم في الجنة ان شاء الله البنات، مع قهوة حليب. واش نقول لكم، الله الله عليها، جات تشهي ما شاء الله تبارك الرحمن. وشهيتكم في الجنه. سهلة بسيطه، تقدروا ديروها، يعني ماشي حاجة واعره. كما نقولوا واحد برك يكون عنده ال courage برك، ينوض يتكل على ربي ويطيب واش راهو متشهي. Alors البنات، بالنسبة للمطبخ، الاشياء اللي بدلتهم والاشياء اللي زدت شريتهم، ولا هي الحاجة الاساسية والاولى، هي هاد la table تاع la cuisine. واش نقول لكم، الا تقولوا لي تنصحي به ما تنصحيش به، انا نقول لكم لحد الان ما لقيت معاه حتى مشكل، يعني الحمد لله ما فيهم حتى مشاكل. شريت كيما نقولوا حنا la base، ما شريتش هذيك تاع اللي تجي فيها هنايا، يا ربي عندهم اسمهم، ما عندهم اسمهم. المهم ما تاخذونيش بالهضره parce que نسيت، راني تالفه. Simple هكا تجي كامل هكا، القاعدة تاعو تاني مليحه، normal، مريحه. بالنسبة solide، انا يتبان لي solide، يعني ماشي bon هنايا مع الباب لا علينا، bien تحطي عليها et tout. كبيره، 109 فيها، متر و استناو، متر و20 على 80 ولا متر و50 على 80، متر و20 je pense على 80. Voilà، بالنسبة لحاجة le souci اللي فيها هي انها بيضه، هي بيضة خير وخير، يكذب عليك. اولا ما ترفدش الغبرة كيما الكحل، وثانيا مشروحه، كي تحطي الماء عن ال service اللي تحطيه يخرج عليها et tout. Mais ننصح انكم ديروا لها واش يقولوا له يا ربي، une toile cirée كيما انا راح ندير لها، ما نكذبش عليكم، هكا pour éviter، لاخاطش عفسه صغيره، تخشه صغيره، شوفوا تبدا تتنجر وتبان فيها. شوفوا كيما هنايا، كنت تعرفوا surtout مع اللي عنده الدراري et tout. Alors ماذا بيا نغلفها. À l'aise. وكي نسحق يجيني ضيف ولا نكون هكا ما على باليش انا في شهر رمضان الكريم ولا اي حاجة حابة ن présenter فيها الاطباق ديالي بالطبع والشان، نحيه لها باش يبانوا à l'aise. من الاشياء ثاني اللي بدلت هي الحطه الهيكاك، ولا تشفاو كان ال micro-ondes نحيته ودرت لها ديك ال air fryer ديالي، غنية عن التعريف، تاع القهوة وهذاك ال bouilloire تاع الماء. هنا من الاشياء اللي شريتهم هما هذيك تاع الماعن. Voilà، شريتها. Bon، هذاك الخيط ما ديروش عليه تاع هذيك la guirlande، وبعد ندير له حساب. هديه قالوا لي ما تصدد ما والو، لحد الان راهي مليحة الحمد لله، ما لقيت فيها حتى مشكل à part بيات، c'est normal، نغسلها تعاود تولي مفحفحه. بالنسبة لل micro-ondes عاود جبتو لهاد le coin اللي من هنايا plus à l'aise خير من اللي كان اللي كان قابل، ودرت un petit coin هنايا تاع الدوزان اللي نحتاجهم. هاكا والفتوه normalement هاد le coin، الدوزان اللي نحتاجهم. درت un coin هنايا فيه السكر، قهوه، الزيت والملح، الحوايج اللي يكونوا نسحقهم قدامي، كيما هنا الفارينه. Bon، هاي خلاص لي على العام تخلص الفارينه، ترفد هذه كيلو شوية pas plus، voilà، ماشي تاع 3 كيلو. Voilà، هذه هي. دوكا هنايا un petit souci، كنت درت هديه عند الباب. راكو تشوفوا فريجيدير، انا كانت عندي مع الاول دايرتها هنايا، راكم معايا. دركا واش درت؟ حبيت نحطها لهيكا باش تجي تغطي لي هذيك لاي الهيكا، في نفس الوقت تجي متناسقه البيض مع البيض، وفي نفس الوقت هو تاني un balcon برك. مول الدار اللي راح داروا يعني يا ربي داروا شغل داخل مع الكوزينة et tout. ودوكا شغل عاود تقلقت وما على باليش الا ضيقتني هذه ولا تقلقت ولا راني حابة نعاود نرجع كيما كان زمان. انا برك من التغيير tellement ما حملتش الحالة اللي كانت مع الاول، بدلت كل حاجة. خي على بالكم خوتكم دخلت في اكتئاب حاد، وباش خرجت منه كان هذا هو الحل الامثل والمناسب، وننصح به كامل الناس. لازم تبدلي ال mood تاعك، تبدلي التفكير تاعك، تبدلي حتى اي حاجة تبدليها باش تقدري تخرجي من هذاك الاكتئاب سالمه وبخير وعلى خير. هذه هي. Alors دوكا كي جاز لي الحال وكامل، راني حابة نعاود نرجع الطابله وين كانت الهيكا وحدها à l'aise، وال frigidaire نعاود نديرها هنا. Alors دوك البنات ريحوا معايا، انا bien sûr راح ندير نرجع الحطه تاعي كيما قلت لكم. Bon، ما نقدرش نصور معكم، ما نكونش à l'aise، mais غير نزقمها راني ن partager ها معكم. دوكا شوفوا الحطه هنا كيفاش راهي، هاي ليك الدخلة، هاي ليك منا هكذا. دوك est-ce que نخليها كيما راهي ولا دوكا كي نبدلها خير؟ دوكا نتوما اعطوني رايكم قبل وبعد، اذا نخليها كيما راهي ولا دوكا كيما راح تشوفوها دوكا معايا. Alors دوك نزقم الحاله، نرجع كلشي لبلاصتو ونعاود نولي ليكم. Alors البنات، شوفوا لي الحطه بعد التغيير، بعد ما نحيت الفريجيدير من هيها. Bon، ما ديروش على ديك la rallonge، لا غالب la prise تاع chaudière ماهيش تمشي، تحرقت، ما بايش واش صرا لها، وما نقدروش نخدموها على خاطر علاش؟ الخيوط راهم كامل encastrés في la faïence، وما على بالناش واش نقدروا نكسروا وراهو الخيط وين جايز. ما اسمع، كيما قال الانسان ما راهوش في دارو، ما على السيد هذا كيفاش خدم et tout. Alors c'est pour ça اللي لقيتوني درت la rallonge. الخيوط هادو هما اللي ما حبوش يخطوني، الله غالب، هذه هي، ما عندنا ما نديرو. واش نقول لكم؟ Alors frigidaire عاود جبتها لهنا الكوينه قدام الباب، راكو تشوفوا فيها. قولوا لي اذا جات هنا خير ولا وين كانت خير، تغطي هذيك ال chaudière وتغطي هذيك la rallonge وتغطي هذاك النحاس، ولا نتوما من الناس اللي تحبوا لي تساع، ولا كاين في بعض المناطق اللي يقولوا لي ستاع، خيار الناس تحبوا الوسع. تبع هكا خير، خير من اللي كانت تجيني هنايا عند الباب. Voilà، هاي ليك هنايا، شوفوا la table كيفاش جاتني. Voilà، دوك برك ندير لها la toile cirée. Bon، شريتها وكلش، دوك نجيب ن placer ها، دقيقة برك نوريها لكم déjà باش تشوفوها. مشترياتي شريتها 35,000، دقيقة راني جاي. هاي ليك راني placé تها كيما كنت قلت لكم، شريت متر ب 35,000، جاتني سوا سوا. ما حبيتش نديرو طويل بزاف يجي مرمي منا ومنا، حبيتو هكذايا. المهم برك باش نستحفظ بها، خاطش علاش؟ هي شابه هكذايا، ما نكذبش عليكم، خير وخير، لكن باش نستحفظ عليها لخاطش حاجة صغيرة شوفوا تنجرها وتنجر من بعد تولي خساره. Alors فضلت لها هاد la toile cirée. شوفوا شحال شابه البنات، جاية marbrée تهبل. كما قلت لكم شريتها غير ب 35,000، جاية مليحة مارشينه مرقيقه، مليحة عجبتني. وزيدوا خلوني نتوما رايكم في التعليقات اذا عجبتكم ولا لا لا. التغييرات ثاني اللي درتهم في الكوزينة ماشي حاجة كبيرة، جبت غير هاد la table اللي راكم تشوفوا فيها، هذاك le rideau تاعي chaque fois نغسلو نعاود نرجعو. وجبت هديه تاع الخضرة اللي بزاف سقسيتوني عليها، تشوفوها بالك في les vidéos بصح ما شفتوش défauts تاعها، mais bon ما تضحكوش على اختكم. وشكون اللي كيما انا تحب l'occasion ولي لا تحب كل حاجة لازم لها la haute gamme. ما نكذبش عليكم هادو ما يديروا 350 الف، راكم معايا. شريتها عند واحد. bon الحاجة الاولى باش ما نغلطش نقول كلمة عيانه، راجل صاحبتي هكذا، يعني وليدها يقرا مع بنتي ملي كانوا في الابتدائي. OK تما راجلها عنده magasin يبيع هاد الحوايج تاع كوزينه، salle de bain، décor et tout. نحييها بالمناسبة منا الا راهي تشوف فيا bien sûr، يعطيها الصحة بارك الله فيها. يعني toujours تبعتني عند الزوج يتهلا فينا top du top، نخير واش نحب، ما شاء الله يحسب لي سومه الله يبارك. هديه يا البنات واش قال لي، طايرت لها اليدات تاعها راكو ت remarquer و من الفوق ما فيهاش هذيك اليدات تاعها، شوفوا لتحتها هاي كاينه، الفوقه ما كاش الا انتبهتوا. قال لي بصح ندبر لك ولا تلقاي تقدري تخدميها عند مول الحديد، شغل ماشي حاجة كبيرة. imaginez شحال حسبها لي هذه، راكم تشوفوا فيها كاع الحطه والله الله la classe، حسبها لي 150 الف. والله ما ترددت. وحده كانت معايا قالت لي non انا ما نديهاش، ما نكذبش عليك، قالت لي ما نديهاش بهاد السومه مخسره، شيها 350 ونديها بالطبع. قلت لها كل واحد كيفاش، وانتم زيدوا خلوا لي في التعليقات اذا راكم معايا. انتم تاني من الناس اللي هكا تحبوا ديروا l'affaire ومن بعد تسلكوا الحالة، ولا لا تحبوا تجيبوا حاجة بالطبع، كل واحد وكيفاش. انا ما نكذبش عليكم مادام لي كيما قلت لكم في دار الكرا، ماذا بيا نسلك ب les moyens du bord. وزيد en plus remarqu يت حاجة مزيان ماشي تاش 350 لاخاطش واقيلات بدات تصدد، ماشي تصدد هذاك ال doré تاعها شغل bon مازال ما تصددش، مازال ما حاش parce que ما نديرلهاش الماء، بصح شغل ما على باليش، انا ما على باليش. المهم c'est pas grave. وكحله تاني ما ترفدش الغبرة، تعرفوا الغبابر نديرها دوكا تعاود تولي. انا جبتها كحلة علاش؟ على جال رخامه هنايا parce que على بالي بلي حنحطها قدامها، sinon كان جبتها بيضة. وزيد en plus ما كاش بيضة في l'affaire، ما كاش بيضة ب 150 الف، البيضة 350 الف direct من الاخر. هذه هي، ولا غير تعرفوني نصارحكم ومعاكم بكل صراحة وبكل عفوية بكل صدق ومصداقيه، كيما نقولوا الخوف من ربي ماشي الخوف من العبد. كيما راني كيما بلا تصنع بلا حتى حاجة. شريتها ب 150 الف، نجي نقول لكم لا شريتها ب 3500 2500 ما على باليش. المهم c'est pas notre sujet، بركي جبتنا بهضره. هادو هما التغييرات اللي كنت درتهم في la cuisine البنات، هذا ما كان، ما درتش حاجة واحدة اخرى. والسله قلت وريتها لكم قبيلة، السلة تاع الماعن تاني الحمد لله لحد الان مليحة. وهذاك le petit coin تاني اللي نظمت فيه، هذا ما كان apparemment، هذا ما كان. وخلوا لي رايكم البنات في التعليقات، واش رايكم؟ قولوا لي كيما كانت خير ولا كيما راهي خير. خلوا لي كلش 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 واش سقسيتكم كامل، رجعوا لي عليه في التعليقات. ونتمنى ان شاء الله فيديو تاع اليوم عجبتكم، surtout كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحتكم وبزاف بزاف في صحتكم، وبقاو على خير.